Timbre تاع 1959. لا الا درك نابالم والله غير درك ويمشي لهنا، والله غير هنا نابالم درك. الغار هذا راهو كان سبيطار، كان مستشفى تاع الجيش، قعد فيه الجيش واحد شهرين سبيطار، واعر البراسه واعرة، بدلوها داوها القلعة بدلوها ولاو داروها les tailleurs، les tailleurs اللي يخيطوا بها اللبسه تاع المجاهدين. احنا نهزولو في ثلاثة على ظهورنا، الكتان مع طلع عثمان بوذياب بالقاسم مباركي سعيد، وقلنا محن عمر بيرحموا انتم الاولين تخدموا هنا وانتم الاولين. نهار نخدموها نهار تبعنا ما جبناش خبر، حتى تبعنا سبحنا مسركلين، كي سركلنا حكمنا البلايص جوايه هذه وكيما الوقت هذا ضربونا بالنبارم، ممنوع دوالي. هذاك هو الناس اللي خرجوا زوج ولا ثلاثة والاخرين ما خرجوش، ما بغيناش نخرجوا. وكاين واحد الناس اللي ضربوه في ثلاثة في اربعة، بوذياف محمد، بروج عبد الرحمن، العباسي ابراهيم، الاخر فلاح الحملاوي، ربعه فلاح الحملاوي وربيع بن فواشة وبوذياف محمد بن ستاتي، ضربوهم. كي ضربوهم ضربونا بالنابالم، كثرونا النابالم، دوخونا. اللي مات مات، على بالك تشم الريحة تاع الريحة هذيك تشمها من على الفم وقلبك قلبي يطلع، نقول لذرك نطيشو، كنا نرجع نفو يولي. حتى ذاك هو بت ثم الليلة كامل، والغدوه دخلوا زوج نعرف منهم واحد، عيطت له قلت له العسكر كاين ولا راح؟ قال لي هذا ورايا واش. عيطوا له قالوا له جيبوا ولا نقتلوك انت وياه. جاو كركروني من رجلين مدوني للعسكر، هذاك هو طرحوني هكذا، اللي يضرب لاكروس يضرب، اللي يضرب الرنجاس يضرب، وراهي المكحله جيب المكحله، وراهي المكحله، وانا ما على باليش، انا باغي نموت، ما الهدرة ما نهدرش معاهم هكذا برك، والله ما نهدر معاهم كلمة. هذا ما كان نشهد واحد، انا شهدت هو ضربني، جا ضربني بالرنجاس منا، لقاني الحجر هنا خرج لساني، شهدت، قال لي ما زال تشهد، قلت له نشهد اليوم وغدوه. هذاك هو. تحيا الجزائر. ومن ثم على بالك كي جابوا المينا تاع قداش قنطار عبوها الشعب، جابوا بناوها كيما البطاط تاع السباب بناوها. هذاك هو. هزوني، كان واحد الجندي رندا يعرفني، قال عيط لواحد قال واو يقتلوه، والله يا يقتلوه، اخترت غير والله غير يقتلك. اتلاحوا ليه هزوه، جاو لاحوني في البرنوس، هزوني 12 واحد. هذاك هو. حتى الكولينير هنا كي دخلنا لحقنا الكولينير، كان واحد يعرف الكولينير، يعرفه بريك عمر، قال له انت بريك عمر وصرت لك هكذا، قال له خدمت مع فرنسا بزاف، كوري عمر بريك عمر وصرت له هكذا، قال له هذه هي بلادي، قال لي وين راهي مرتك ولادك؟ قال له درك تحشي في باري، قال له والله ضربه، قال له هذه هي بلادي، طلب القليل هاد المغابين اللي بقاو بالموت وفي الامان، قال بالسلامة عليكم، في الامان تحيا الجزائر. دزاير تيوب، أول قناة إلكترونية في الجزائر.